شركة نسر الشرق الماكينات وخامات التعبئة والتغليف تقدم لكم ماكينة لحام أكياس الألمونيوم والميتالايز موديل 308 نسر باك. بنقدم لحضراتكم النهاردة تجربة عملية على الماكينة على خامات أكياس من خامات الألمونيوم والميتالايز. عرض مسطرة اللحام 45 سنتي. مكنة سهلة وبسيطة وبتشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت. هنبتدي دلوقتي نجرب الماكينة. ماكينة لحام الأكياس الألمونيوم والميتالايز موديل 308 نسر باك، مقدمة لكم من شركة نسر الشرق الماكينات وخامات التعبئة والتغليف، باب الشعرية، شرح حسن مصطفى.